صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم بخير. عرفت خبرتي على اليوتيوب، ولكن البنات راني مرضت واحد المرضى فريمون خايبه. الراس ما بقاش بغى يفوتني. المهم بلا ما نبقى نتشكى عليكم، هانتوما كتشوفوا في الروينه ورايا الدار مرونه فريمون. حالته دابا يلا كنوجد في الفطور. يلا اليوم وليت شويه، المهم الحمد لله اليوم وليت شويه. قلت شنو غادي ندير؟ غادي نصور فيديو مع البنات، نجمع معكم الدار او ميم طون. باغا ندير ماسك هكا لوجهي فريمون كيبان عيان. ودابا يلا فيقه الناس، يلا غسلت وجهي. باغا ندير ماسك لوجهي وماسك هذا اللحمي وهكا الكور. وشنو باغا ندير عاوتاني؟ باغا المهم عندي ادوز معايا النهار هكايا. نبدلو، نحيد هاد الطاقه السلبيه اللي فيا. وانتما نشجعكم تجمعوا فريمون. راح حتى حنا عندنا، راكم كيف ما عارفين بلا ما نقول لكم، راكم عارفين حنا دابا ما كنخرجوش، و كورونا ما كنخرجوش. الوغ ما غادي نصوركم في الدار اليوم، غادي نبقى في الدار. اصلا انا ما كنخرجش كاريمون، غير دوالي كيمشي يخدم فيتي وصافي يمشي يتقدى ليا. ما كنخرجوش، كنبقاو في الدار. عاشوا البنات، الا وريتكم هادشي غير الكوزينه، الا وريتكم البيوت الاخرين غادي نتهربوا. حاله فريمون حاله وقعت في الدار. ملي كنمرض هكا ضروري كتوقع هاد الحاله، حقاش ما كاين حتى شي واحد يجمع. وصافي نتوما معايا. غادي دابا نفطر وغادي نوضو. غادي ندير اول حاجه ندير لشعري ماسك لشعري هو الاول، ونخليه فيه ونمشي نجمع الدار ونقادى ونرتب نرجعها كيف ما كانت، باش انا نحس براسي ارتاحيت. ومن بعد المهم نتوما معايا، بقاو معايا. شوف يا سلام البنات. المهم دابا فطرت وغادي ندير الزيت ديالي. البنات الا بغيتو شعركم يطوال فريمون ديروا هاد الزيت هذا اللي كنت صوبت معكم، فيه الثومه وفيه السجلان وفيه زرع الكتان وزيت العود. هادشي اللي عقلت عليه. المهم هذا كنديروا البنات في لي غاسين هنايا كنشقق به شعري، ولتحت كندير هذا. غادي ما كنوريه لكم، هذا هو اللي كندير دابا. الصراحه واعر هذا البنات، كتبين عليه كيراتين. المهم هو بحال الكيراتين طبيعي، ما فيه حتى شي حاجه، فيها لافوكا وزبده الشيا. صافي غادي ندير الزيت هو الاول البنات لشعري ونشكك به مزيان، ومن بعد نمشي نجمع الدار، وعاد باش ندوزو نصوبو لي ماسك ديال الوجه وديال الكورب ديال ما بغيتش نصور لكم الميناج، صورت لكم على لقطات باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم هو الماسكات اللي غادي ندير دابا، بغيت نتقاسمهم معاكم. غندخل دابا ندوش دابا راه شي ساعتين مزيان وانا دايره هاد الزيت. المهم غادي نتقاسم معاكم. غادي نحك في الاول بالكيس وصابون البديل ضروري، مي غادي نتقاسم معاكم واحد ماسك ديال الوجه غادي نديرو من بعد الدوش، حيت هكا المسام كيكونوا محلولين من الاحسن. وغادي نتقاسم معاكم واحد الماسك ديال غادي نديرو اللحم من ورا حتى نسالي كاع. اجي وتشوفوا يلا اجي بنات. اول حاجه غادي نديرها هي غادي نحتاج لهاد الغسول. الغسول راه موجود في المغرب، هذا اللي عندي انا فيه العكر الفاسي. غادي ندير فيه ندير الخبز. غادي ندير هنا البنات العكر الفاسي. الغسول ديروها الغسول، غير انا هذا قلت لكم عندي فيه العكر الفاسي. غادي ندير شويه ديال المطيب باش يطلق لينا شويه ياكو. وهنا شنو عندي هنا البنات؟
عندي الورد مطحون وخزامه مطحونه، راكم غادي تعرفوا. المهم خزامه راه بغيت نوري لكم ما كلشي كيعرف. خزامه غندير منها شويه، والورد مطحون غندير فيه تقريبا واحد المعلقه. وهذا الشيء غادي نزيد عليها البنات اركان، زيت اركان كوسم ديال التجميل. هاد البنات هذا زوين بزاف هكا الكوربو كيرطب. باش غادي نخلطوا هادشي، باش غادي نجمعوه بالما ورد هكا البنات. هذه الا كنتو كتمشيو سورتو البنات اللي كيمشيو للحمام في المغرب راه زوينه هذه. ملي تساليو هكايا ديروها معكم، ملي تساليو ديروها فريمون زوينه هذه. ولكن اي حاجه البنات وصفه هكا طبيعيه راه كتبغي هكا كتخلي الجسم البنات بياض فريمون كتصفي. راه معروف الخزامه ريحتها اصلا زوينه، والغسول معروف كيبيض. وديجا زدت عليهم الورد، غنخليهم بحال هكا البنات. ملي غادي نسالي ان شاء الله غادي ندير بهم اون فيت وفيهم حتى زيت اركان غادي كيرطب. هذه البنات غنخليوها هكا. ملي غادي نسالي ان شاء الله الدوش غادي نديرها. وغادي دابا غادي ندوزو الوصفه ديال الوجه البنات. هذا الماسك اللي غادي ندير لكم ديال الوجه ساهل و اون ميم طون افيكاس. هذا البنات اللي كيرطب سورتو كيرطب. وانا مع دابا عيانه بغيت ندير شي حاجه اللي هكا غير ترجع لي شي شويه الحيويه والنشاط في وجهي. الوغ شنو غادي ندير البنات؟ غادي ندير هنا دانون بالسوس، خديت معلقه تقريبا كبيره، والعسل. جوج حاجات صافي. مابقاش عندي بزاف د العسل، من الاحسن يكون العسل البنات حار. هذا راه عندي بيو. غادي ندير شويه العسل وصافي، وغادي نخلطوا هادشي. هذا ماسك ساهل وفريمون البنات الا درتو غير العسل بوحدو. شفتو حتى اللي عنده الحبوب ولا اللي ماشي مشكل، هذا واخا تكون البشره حساسه هذا الماسك ماشي مشكل، تستعملوه عادي جدا. بالعكس هو غيرطب لكم، وغير العسل كي قلت لكم بوحدو راه زوين. دونك هذا غادي نديروه البنات امتى؟ حيت سينو ما كنتوش غادي ندوشو، غادي تستعملوه، غادي ديروا البخار وتغسلوا وجهكم وديروا الكوماج. انا مع ديجا غنكون مدوشه غادي نستعملو من ورا الدوش. وهانتوما البنات دابا غادي نمشي ندوش. هما الماسكات ديالي موجودين وساهلين. الكيس الصابون البلدي الراعي الرسمي ديال الحمام المغربي. هنا البنات شنو هو الماسك اللي جبتو هو عندي هنايا. غادي نقسم معكم نصورها لكم. هذه جاب ليا رضوان في عيد المراه نوري لكم. هذه بيو البنات، هذه الماركه ديال اومي زوينه بيو. ما كيكون فيها بيو فيجن ما طبيعيه، ما فيها حتى شي. شنو نوريكم؟ ما فيها لا سيليكون لا بارابين لا هذا الزيوت المعدنيه، ما فيها لا ملونات، ما فيها حتى شي حاجه. وديال الزيت ديال زيت اللوز زيت اللوز انا نوري لكم. فيها هذا ديال الدوش، هذا البانيو سكيوما، ولكن هذا زيت جو بونس ولا ما نعرف. المهم انا يلا غنجربو. وفيها هذا الكريمه ديال الكوربو حتى هما غادي نجربهم، غادي نستعملهم هادو اليوم البنات. واحد التبحيمه ما شهيتكم فيها فريمون. ديك الماسك اللي قلت لكم ديال الجسم جربوه، واعر عرفتي البنات كيخلي الوجه رطب. ودرتو حتى في وجهي الصراحه، درتو في لحمي كامل. دابا غادي ندوز البنات محد وجهي باقي هكا لي بوغ محلولين. غادي ندير هذاك الماسك اللي درت معاكم، وغادي نخليه واحد 10 دقائق هكا باش يرطب ليا شي شويه. قلت لكم البنات وديجا داك مع فيه اركان ديجا كتحسوا بلحمكم رطب ووجهكم حتى هو رطب. دابا غادي ندير هذا البنات اللي فيه دانون واليوغورت، وغادي نخليه واحد 10 دقائق ونغسلو. ومن بعد غادي نوريكم باش غادي نرطب وجهي. وغادي ندير واحد السيروم صراحه زوينه البنات فريمون زوينه. تقاسمتو معكم في انستغرام، اللي ما متبعنيش انستغرام يدخل. بالنسبه للسيرن والله تنقصوا البنات فريمون نقصوا ليا. انا اصلا ماشي عندي لا سيرن مي مع راكم عارفين مع الصهير والواحد كيعيا ولا فاتيك كيبدا يبانوا فيه لي سيرن. دونك البنات هذا السيروم اللي درتوه فريمون زوين ديال كافيين. دخلوا لي راه كنت قسمته في الانستغرام درتو عليه شكل فيديو وزوين بزاف فريمون زوين. ودابا صافي غادي ندير ابليكي هذا الماسك. هانتوما معايا بنات خليته نشف. دابا غادي نغسلو بالماء دافي ومن بعد غندير ليه الماء بارد. الناس انا غسلت دابا وجهي، غادي ندير الماء ورد باش نطوني في وجهي وصافي. غادي نمشي نلبس حوايجي ونرجع لكم ان شاء الله باش نديرو باش نرطبوا الوجه
ونشوف شنو غنديرو من بعد. هذا كنديرو غير في هذا ديال البالي ديال الاركان، كنديرو غير في غاسلين، غير في لي بوينت، غير من التحت من هنايا وصافي. ما كنديرش في شعري. دابا خصني نشف شعري من قبل، غادي نرطب وجهي باش كندير البنات. كنستعمل هذا باقي كان هو اللي كندير دابا فريمون زوين. هذا كنديرو في الليل، هذا اونتي اج، وهذا رخيص فريمون رخيص البنات. وهذا كنديرو بالنهار، هذا ايدغاطون، غادي نيدغاطي بيه وجهي ياك. وما تنسوش هاد البلاصه ضروري ترطبوها. عرفتي والله الا الواحد ملي كيعوم كيحس بالراحه. المهم غادي نرطبو دابا. باش غادي نرطب البنات هنايا كنطلب ديجا غنرطبو بهذا ديال الكلينيك، كنديرو في الصباح. ما في الليل كنستعمل هاد السيروم اللي صوبت مع انا، جبتو دابا من الثلاجه، مخليه في الثلاجه بارد، صوبتو. سيرو شوفوا لا غوسيت في انستغرام، ولا كاين الماسك زعما كيفاش كيتصاوب فريمون. الا كانوا شي وحده فيها ليستير بغات تحيدو دير هاد السيروم، حيتاش واعر فريمون واعر بزاف زوين. وشي حاجه فيها قهوه وشي حاجه ساهله وزيت اللوز. المهم خصكم تشوفوا الطريقه، سيروا شوفوا. نخلي لكم انستغرام ديالي، سيروا شوفوا. غادي نرطب هنايا، سيروا شوفوا كيفاش كيدار. وصافي دابا غادي نشف شعري واحد شويه باش ما يضرنيش راسي وصافي. هذا هو هادشي اللي كنت باغا نتقاسم معكم الصراحه اليوم. ما عرفتش واش غادي باقا غنصور شي حاجه، والله ما عرفت، ولا غادي نسد الفيديو هنايا لحقاش ما بغيتش ندير الفيديو طويل، ما بغيتش ندخل فيه لا حتى شي حاجه. دابا غادي نمشي باش غادي ندير بيتزا، غادي هي الصراحه تجهيزه ماشي طيبه. مي ما بغيتش نتقاسم معكم لا غوزيت حتى المره اخرى ان شاء الله كتجي واحد بيتزا واعره. نتمنى ان الفيديو البنات يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وبغيتكم كلكم تجربوا هاد لي غوسيت. والتبريمه بغيت ماشي التبريمه، ما عرفتش شنو هي، المهم هذيك اللي درت اللحمه بغيتكم كاملين تجربوها. وخليو لي في لي كومونتير قولوا لي كيف جاكم الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم. ما تنساوش لي لايك، ديروا جيم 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 جيم، ديروا لي جيم، ديروا لي جيم. يلا غادي نتغدى. المهم غداش هيا درت البيتزا هذه، درتها بالطون، وهذه درتها بالكفته. الا عجبتكم المهم الا عجبتكم كتجي زوينه، كترطبوا زوينه. الا عجبتكم خليو ليا ندير لكم لا غوسيت.